اليوم يا جماعة الخير راح ناخذكم معايا في رحلة تلج ماشي في الطيارة، راح تكون في باخرة. Algeria, yes. نمشيو من استونيا لإحدى بلاد الفايكنج، في بلاد مؤشر السعادة هو الأكبر عندها في العالم. We have to pay a lot of taxes. Taxes, yeah, I heard about taxes. It's so high. Yeah, it is. وش رايكم تنزلوا تعطونا like على الفيديو؟ خلينا نوصلوها 60 ألف like. Have a good day. Bye. وصلنا لمحطة البحر. راحت لي الهضرة. وصلنا لمحطة السفن، السفينة تاعي في ال terminal A، باقي نستنى في الباص، خفت ما يلحقنيش. لازم ندير check-in قبل ما نركب، فخذيت سيارة تاكسي بولت، جاتني 1 يورو فاصل حاجة، عطاوني discount. وهذه هي المحطة تاع السفن اللي تاخذنا إلى فنلندا. سعر التذكرة جاتني 10 يورو، حجزتها البارح في الليل. التطبيق يعطيك يعني كاين حوالي 7 ولا 8 سفن في اليوم، كل وحده والتوقيت تاعها والسعر تاعها. مدة الرحلة ساعتين ونص. هاي بسم الله، منين ندخلوا؟ Okay nice. اسألي لي لازم يديروا check-in ولا لا. سقسيتها قالت لي زرب عندك دقيقة باش دير check-in. انا جيت هنايا ندخل booking number، جاني البارح SMS 6901607. Okay ها جا اسمي check-in. Okay مش مشكل. ها نجيب الحقيبة تاعي، قالت لي بقات دقيقة، باقي نستنى في هادو الزوج طولوا عليه. Yes, I'm gonna take my luggage. نروح بلا bagage. السفينة هي هنايا تنتظر فينا. Hey thank you. زدنا نطلعوا منه. كون شوية انتظرت الباص ما كنتش نلحق. مليح اني خديت الطاكسي. لازم تجيو هنا قبل حوالي 20 دقيقة ولا نص ساعة. لازمني نطلع بزاف. ندير code QR هذا هنا، تفتح لنا الباب. هادو شرطة الحدود هادو. Hello. Hello. Should I give you some documents? Yes. Okay. Passport or ID? Yes, what yes, do you yes. have? I give you my passport. Algeria. Algeria, yes. Do you have any resident permit or visa? Visa, yes, it's here. Very oh. It's here. Schengeni riigid on 10. When did you enter Tallinn airport? Yep. Okay. Thank you, sir. Okay. Thank you. World traveler. Yes. Thank you. Bye. ناس ملاح. اجري. تخيل البابور هذا كل، لا غير نصور وخليه يروح الحال. تخيل هذا البابور كامل يستنى فيه. هذا البابور كامل ينتظر فيه. طويلة الطريق، الطريق بعيدة، عبا لازم تجيب بكري. اوه شو مازال، شوف. اخر واحد. دخلت. اسمحوا لي كبيرة بزاف، ما عرفتش وين بلاصة وين هي الكراسة. حس روحي ما زلت برا. شوف فيها ألعاب، راني غير نمشي ما على باليش حتى وين راني رايح. الشيابة ما يشطحوا. نظن انه حس روحي تايه في كاش فيلم والله، لا غير ما فهمت. نطلع في l'ascenseur خير، ظهري تعوج. حس روحي كيما هذاك اللي بين براني بعد. يا شوف 3 5 6 8، حنا وين؟ خلينا نروحوا للاخر خلاص. والله غير نضحك هاي. بو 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 بو. شوف حالتي كيفاش. وصلنا 8 بعد، تسمى كنا في 7، كناش بعد. اصبر، اوه هذه برا. والله الا نضحك اسيدي. وقاعد دير في العسا قاعد تتحرك. درتها في الوقت، انا كي جيت رايح هي الشمس جات والبرد هنا. كان. même terrasse كبير. وهنا تكون رحلتنا في استونيا خلصت، ماشيين لبلاد جديدة ما على بالناش واش راهو ينتظر فينا. يا جماعة الخير، هنايا الجو مش normal، الشياب يشطحوا عايشين اللحظة. صح عجبوني، ما اكذبش عليك، من قلبي عجبوني. هذا المكان هنايا فيه كراسة بزاف كما تشوفوا هكا، تجلس فيه وتتفرج ال show. دايرين اللائحة هكا تاع الأشياء كل ساعة واش راح يكون، والمكان اللي تقدر تتفرجها فيها. فيها قاعة ألعاب تاع باكر خلاص لعبناها، يظهر لي يقمروا فيها هذه، نشوف شي واحد يربح نتقاسموا معاه. هذيك هذاك الكازينو بالك، شوف اش ما عرفتوا، ما شفتوا واحد يقمر فوق البحر. لا مش مليح تقمر أصدقائي. هادو هنا lockers تخبي فيهم شي حاجة ثمينة ولا. اوه شوف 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 شوف، واو 2 يورو. ها تخلص بالكارطة، تجيب تليفونك ولا البطاقة تاعك تشحن منها، تحطها هنا برك تك يطلع الحساب تاعك الدراهم ويديولك من تاعك. طبعا تعقب بها الوقت، هذه تقدر تمشي بها ساعات وساعات انت في البحر ما تقلقش، خلاص قوة magnifique. هنا تاني كاين في كل مكان. شوف شو المنظر هنايا، الدجاج تشوف كلشي. هذه بيت شاركون كش ما يصروا يبعثوها لنا لتحت. كاين واي فاي باطل، ها ال password. وهنا كاين محل فيه روايح وهذوك الحاجات. نزيدو نشوفو هنا واش كاين. كبيرة هذه، حبيت نشرحها لكم. شوف قاعد يقول لك بلي كاين 10 طوابق ماشي 8، كنت غلط. وهذا السابع اللي رانا فيه هنايا، فيه dance pub shop conference deck. وهنا كاين محل تاع قش حاجات كيما هكا. نجربو نزيدو ننزلو طابق نشوفو واش فيه. ايه هنا ال cabines وين يرقدو الناس. شوف يعني تدخل تلقى المكان تاعك وين تنام. اوه كبيرة، دخت على بالك. شو الراجل هذاك واش بعيد، ومانيش نحس روحي خلاص راني فوق البحر، راني نمشي مسطحة بالعكس مرتاح. نديرو عفسة زيادة شوية، ننزلو تاع السيارات. نعرف لازم بطاقة بالك. لازم ندخل الكود هنا. تراو الطابق الاخر. لكن انا الحاجة اللي تغيظني كيفاش تمشي من بلاد لبلاد بسهولة، ما كاينش تعقيدات. تغيظك احنا بلدان العربية وشمال افريقيا المغرب العربي كيفاش متفرقين. لازمنا نصحوا امورنا، كل واحد يقعد مع روحه شوية ويسال روحه الى راه يدير في الحاجة الصحيحة ولا لا. اي غلطه من الاخر، ما تسال روحك ما والو. راني خرجت هنايا وطالع في الدروج هذه باش نطلع للسطح تاع السطح. الريح بزاف. ها انا متاكد مكان مثل هذا مستحيل في الصيف تلقى مكان فيه، لانه الان البرد، الناس تحب تقعد في الهواء الفوق. نتحداكم تعرفوا هذه وش يديروا فيها. شوف فوق السطح تاع السفينة مكتوبة cats and dogs. اي باينة، حتى نقول لكم هنايا يقضيو حاجتهم القطط والدبابه والكلاب حاشاك. هنا يقضيو حاجتهم، يعني لو واحد عنده كلب يطلعوه حتى للطابق الاخر ويجيبوه هنا باش يقضي حاجته، اكرمكم الله. مخك يحبس. شوف منظر magnifique. كاين هذا المكان هنايا يطل مباشرة على المقدمة تاع السفينة، ومن جهة يلعبوا فيها الأطفال الصغار كراسة. Sorry? They take pictures. You wanna take a picture? Yeah. Yeah, it's a video. Say hello. Hello. To Algeria. Do you know Algeria? No. No? Okay. What's your name? Johnny. Johnny. Johnny, Johnny, yes papa. اسمحوا لي هدا لي الكاميرا لا غالب. You should speak to the camera. I want to tell you by myself. Okay, tell them. I am 11 years old. My name is Jeremy. I born in 2010. 10. Okay. Yeah. And I like football. Okay. My favorite player is Pogba. Pogba. You like Pogba. Yeah. Do you like Riyad Mahrez? No, Man United. Man United. Then I want to tell you, I'm a big fan. I like Algeria. I have so many friends. From Algeria? Yeah. Really? Yeah. What's their names? One is Sami. Sami. Nazim. Then Nazim. Nazim? Yeah. Okay, nice. They are good? Yeah, we are good friends. We always play football. Playing football, okay. Yeah, he's my schoolmate. Nice. And what do you want to be in the future? A football player. Football I want to be a player. millionaire. Millionaire, huh? You're gonna see this video in the future maybe. Okay. نظن انه هذه الباخرة حاجة من الحاجات اللي لازم تجربها في الدول هادو، بلطيقيه او اسكندنافيه. شوف البحر من هنا، شوف شوف سرعتها. هذا معناه انه هذا البحر اللي هنايا غامق ومنه الشوف. تعيش واحد التجربة هكا حنينه. هذه اول مرة نركب في واحد كبير مثل هذا. وكالعادة حبيت نجرب سرعة الانترنت المجانية اللي على هذه الباخرة، كانت شوية ضعيفه. ما نقدرش نخدم بها، لكن free. حاجة تكون free ما تكبروش عليها، بصح مش مليحة. لما تكون حاجة مليحة مليحة نقولوا، مش مليحة مش مليحه. وصلنا لهلسنكي. نظن انه فيه تفتيش من الشرطة وشرطه الحدود، يعني ان شاء الله ما يتعبونيش برك في الكورونا الحكايات هذوك. ندير روحي فنلندي ولا جيت نبحث على جدودي الفايكينغ. فجأة نحبس هذا البيصات اللي يتحرك. الشرطة راحوا يجريو، كش واحد طاح من هنا، عند رايك كش واحد هرب عليهم. دايرين ثلاث صفوف، صف اللي عنده full vaccination، صف اللي عنده COVID test، وصف اللي عنده recovery، يعني ارتاح من الكورونا. انا في الصف اللي ارتحت من الكورونا. شوف بزاف الناس. يعني الان ال vaccination اصبحت حاجة لازم اصدقائي، ما كانش نلعب فيها. صباح الخير، ربي يسهل. Where you from? ها؟ Where you from? Algeria. اه تكتب بالعربية. مراكي. اسمع فيك تقول 17 18. كنقرا بالي بالعربية. سمعتك كان يحسب يقرا اسمي بالعربية ومن بعد يحسب قدامي 17 18، شنو يحسب بالعربي؟ قال لي انت منين؟ نقرا صاحبي passeport دزيري. حبسوني الشرطة دوكا، شافوا لي passeport، كي شافوني نصور على الاخر حبوا ي confirmer. ما هضروا علاش، قالوا لي وين رايح؟ قلت لهم راح نشوف Northern Lights. قال لي wow. المهم اصدقائي كملت الرحلة تاعنا تاع السفينه، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. وهاي فنلندا، حبداو مغامرة جديده. شاركوا هذا الفيديو مع اصدقائكم وخلي العائلة تزيد تكبر اكثر. خويا كيف حالك؟ بخير.